بالحلقة القادمة. قرية أشتتلي، يعني سهل تلي، في قضاء موت التابع لمحافظة سليمانية. حتى هاي القرية يسموها قرية الحب، لأن الارتباط بيناتهم ما يصير بشكل تقليدي. إذا مو حب ماكو زواج. اليوم احنا بأقدم بيت موجود بهاي القرية. الحب يصنع المعجزات، وفي زمن التقليدي انولدت قصة حب. بين أهلنا، الليلة 6 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.